هلا بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة شهوة هيماء. البنات اليوم جيتكم بوصفة ديال الميني بيتزا صغار كيجيو زوينين بزاف، كيجيو مرملين بالفم. نتمنىكم تجربوهم بإذن الله. ندوز معكم مقادير. عندي في المقادير عندي جبانية ديال الدقيق، عندي نص جبانية ديال الفينو دقيق ناعم، عندي 3 كيسان ديال الماء ونص يكون ساخن، عندي نص كاس ديال الزيت بين الزبدة وزيت الزيتون، عندي معلقة كبيرة ديال سكر سنيدة، معلقة صغيرة ديال خميرة الخبز، قبيصة ديال البزار، قبيصة ديال الزعتر، خميرة الحلويات، ومعلقة صغيرة ديال الملحة. على بركة الله غندوز معكم دابا التحضير. غنضيف الملحة وندير السكر، ندير الخميرة، غنكب غير شوية الماء، ففي الاخر غنخدم بيدي. دابا كنخدم غير بمعلقة. صافي غنخلط هاد المكونات، من بعد اللي غنزيد عليهم الزبدة والزيت. تقدروا تستعملوا الحليب، ملي انا حسن تيجيني نستعمل الماء كيجيو بنانين، ما غتشبعوش منهم، كيجيو رطبين بلا حليب ديال نيدو، بلا حليب العادي. واللي ما عندوش الزيت يقدر يعني يستعمل زيت المائدة بخلطه هو وزيت الزيتون. غنضيف دقيق الفينو او دقيق القمح، ندير خميرة الحلويات، وندير الزعتر. تقدروا تنسموها البنات بالثومة، ثومة بودرة، تقدروا تنسموها كتجي بنينة. انا ما كتواجدش عندي دابا. صافي كنخلط هاد العناصر على هاد الشكل كما كتشوفوا معايا. العجين ضروري كنخليوها شويه كتلتصق في يدنا. من بعد ملي غندلكو العجينه غتجمع وغتقصح. صافي بعد ما جمعت العجينه البنات على هاد الشكل غنحاول ندلكها واحد تقريبا 2 دقائق او دقيقه ونص. كندلكها مزيان وكندير دقيق الفينو باش كتجي ديك البيتزا كتجي مرمله. فاش كتاكلوها كتحسوا بها مرمله، ما كتجي بنينه، ما غتشبعوش منها. كما قلت لكم ان شاء الله نتمنىكم تجربوا. تقدروا نتوما هادو ديروا كما قلت لكم بيتزات كبار او ميني بيتزا صغار. انا تعجبوني ميني بيتزا صغار، كيجوني ساهلين. صافي غنقطعوهم الكويرات يكونوا كبار. غنخليهم تقريبا واحد 5 دقائق، غير 5 دقائق، غير يرتاحوا غير واحد شويه باش ندوز باش نبدا نقطع. ضروري نديرهم بلاستيك غذائي ونخلوهم يرتاحوا كما قلت لكم، ونتلاقاو. رجعت معكم البنات بعد ما خليت العجين ديالي يرتاح. انا غنقطع بهاد القطع الكبيره. ندير الدقيق ونسرح بالدلاكه. كما كتشوفوا العجينه رطبه كتسرح، يعني ما كتعذبكمش الخدمه او كتجيكم قاصحه على هذا الشكل. غنعاود ندير الدقيق باش ما تلصقش ليا. يعني ضروري نرققوا العجينه شويه. ملي غندخلهم الفران غتنفخ العجينه شويه، ما تجيش البيتزا رقيقه بزاف. واللي تيبغي البيتزا رقيقه بزاف راه تيديرها رقيقه على حسب الحجم اللي كتبغيو نتوما.
صافي البنات هذا هو الحجم ديال البيتزا اللي سرحت معكم كما كتشوفوا. صافي غنبدا نقطع دابا ونضيف في الطاوة هاد الشكل. كنكون شعلت الفران على 150 الفوق لتحت، غير كنخليهم يطيبوا غير نص طيبه وباش نخرجهم حتى كتبدا تعمرهم ملي كتقاديهم وكتدخلهم يكملوا الطياب ديالهم. يعني ما شاء الله هاد الكميه كتعطي كميه كثيره. انا عطاتني 14 او 15 الميني بيتزا صغار. صافي غنضيفهم في الطاوة كما قلت لكم ونخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق وندخلهم الفران. العجين متنخلوش تضيع ضروري. هاد العجينه اللي كتبقى لينا او القطع تنعاودو نجمعوهم ونديرهم كرة صغيرة ونديرهم في بلاستيك غذائي ونخليهم يرتاحوا باش نعاود نخدم بهم تاني. غنعاود معكم واحدة اخرى. صافي البنات بعد ما وجد الميني بيتزا ديالي غنحاول نشكهم مزيان بالفرشيط على هاد الشكل. البنات هو الشكل النهائي ديال الميني بيتزا اللي حضرت معكم اليوم. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. جاو زوينين بزاف، جاو رطبين. كما كتشوفوا معايا الا بتحافظوا على الكميه اللي باغيين ديروها في المجمد كتضيفوها في بلاستيك غذائي وكتضيفوها في المجمد حتى كتبغيوها وكتنزلوها. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم بزاف وما تنسونيش بالشجاعه ديالكم، تشتركوا عندي في القناه وتفعلوا الجرس باش توصلكم الجديد وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله على قناتي شيماء. في امان الله. رمضان كريم.